برنامج جديد في السلسلة الثانية من تمارين مع التصحيح ديال الفيزياء والكيمياء مستوى ثاني إعدادي درس les molécules et atomes. La série d'exercices corrigés numéro 2. بالنسبة للسيري numéro 1 غتلقاوها سوا هنايا في اي ديال لي زانفو وغنخليكم الرابط ديالها اسفل هذا الفيديو. دايما حنا من دروس المستوى الثانية إعدادي. متنساوش تابوناو في لاشين فعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد. Alors l'exercice numéro 1 تيكون كيستيون ديال الكور يعني ديفينيسيون ولا لي فراز اللي مهمين في الدرس ولا لي مو اللي مهمين. هنا عطونا نكملوا هاد الاماكن اللي فارغه باغ لي مو سويفون. عطونا اتوم موليكول سيمبول اتوميك سفير ماجيسكول كومبوزي سامبل. هنا صحتها لان كنديرين كومبوزي هنا خصنا كومبوزي وخصنا سامبل ميمكنش كومبوزي نستعملوها جوج مرات. Alors la première phrase, chaque type d'atome est représenté par 1. يعني كل atome كنرمزو ليها أو كنمثلوها par 1. كنكملو en général la première lettre ديال نو. يعني ناخصنيش تكون كنعطيو أي ذرة كنعطيوها واحد سيمبول أتوميك واحد الرمز ذري. en général la première lettre ديال هاد السيمبول الحرف الأول تيكون ديال الاسم تيكون ماجيسكول دي نو اي اون ماجيسكول تيكون بحرف كبير. غنشوفوه في الرموز اللي جايين ديال بعض الجزيئات. La deuxième phrase, une molécule est constituée par au moins deux liés entre eux. يعني جزيئة مكونة على الأقل من جوج الحوايج مرتبطين بيناتهم اللي هما deux atomes liés entre eux. La troisième phrase, les atomes ailés sont modélisés. Donc les atomes, كنهضروا الدرس ديالنا مرتبطة بالعنوان les atomes et les molécules sont représentés ou bien modélisés par يعني النمذجة ديالهم كنموذج يعني شكل كنعطيهم شكل تقريبي اللي هو ما كاينش يعني ما كنقدروش نشوفوه يعني بالعين المجردة باش نفهموا اكثر كيفاش كاين هاد الموليكول par des sphères بحال الكرات. هاد لي سفير دو تاي اي دو كولور ديفيرونت يعني الطاي الحجم مختلف وحتى الالوان مختلفه. كنعطيو بعض الالوان باش نقدروا نعقلوا لهم ونميزوا بيناتهم. دونك لا كاتريام فراز ان كور بور. عندنا لي فراز بحال كلشي بحال باستثناء جوج كلمات. هنا الكور بور هنا est un corps pur dont les molécules sont composées d'atomes identiques فيه الجزيئات مكونين من ذرات بحال مثلا O2 H2 N2. هنا لو كور بور هنا مكون من لي موليكول qui sont composés d'atomes différents. يعني الجزيئات مكونين من ذرات مختلفة بحال مثلا CO2 CH4 H2O. دونك هذا دي كور بور. دونك هذا لو كور بور الاول اللي غيكون فيه لي زاتوم ايدونتيك لي زاتوم بحال كيتسمى كور بور سامبل. واللي فيه لي زاتوم يعني مختلفين بحال CO2 H2O هادو سون دي كور بور كومبوزي مركب. نمشيو ليكزارسيس نيميرو 2. جو كومبليت لو طابلو سويفون. عندي هنا سيمبول ديال لي زاتوم هنا السميه ديال لاطوم وهنا الموديليزاسيون ديالها او النمذجه ديال النموذج ديالها في الرسم بشكل رسم. دونك الكربون سي رمز ديالو سي سميتو كربون وكنرمزو ليه بصفيغ نوار كره سوداء. او هو الاكسجين كنرمزو ليه بكره حمراء كتكون كبير واحد شويه مقارنه مع الكربون كبر منه. الهيدروجين الرمز ديالو هو الحرف الاول هو اش. هنا كنشوفو سي او هنا اش والرمز ديالها ولا الموديل ديالها هي صفيغ صغيره بالبيض. بوغ لازوت كاين فيه واحد المشكل في السميه هو ما كناخدوش ا كبيره كناخدو ان جاتنا من النيتروجين هو الازوت. دونك ما كناخدوش هنا في هاد الحاله اغلبيه كناخدو باستثناء بعض الحالات. الرمز ديالها هي كره صفيغ زرقاء. ليكزارسيس نيميرو 3 كومبليتي لو طابلو سويفون. سبق خدمنا تقريبا واحد كيشبه ليه في الصيغه اللي قبل. عندنا ان الموليكول هنا السميه ديالها وهنا الموديل ديالها وهنا الكومبوزيسيون التكوين ديالها مكونه. عندي CH4 هذا غاز الميثان فيه كربون واحد ودايرين به 4 ديال الهيدروجين. التكوين ديالو عندنا ان اتوم دو كربون مع 4 اتوم ديدروجين. خصنا هنا واحد الاس 4 اتوم ديدروجين. دوزيام موليكول O2 هذا لو دي اكسجين توني الاكسجين الرمز ديالو دو سفير روج
كومبوزيسيون دوز اتوم دوكسيجين، جوج ذرات ديال الاكسجين. عندنا لو دي هيدروجين، لو دي هيدروجين عندنا دي كتعني ثنائي، هيدروجين يعني ثنائي الهيدروجين H2. كومبوزيسيون ديالو الموديل ديالو دو سفير برونش، يعني عندنا كوريات بيضاء جوج كترمز الهيدروجين. دونك il est composé de deux atomes d'hydrogène، جوج ذرات ديال الهيدروجين. لو لا موليكول دو جزيئات الماء هي H2O، H2O. دونك عندنا اون بول روج اللي هو الاكسجين، هذا دو بول بلانش اللي هو الهيدروجين H2O. il est composé d'une atome d'oxygène et deux atomes d'hydrogène، يعني في جزء ذره واحده ديال الاكسجين وجوج ذرات ديال الهيدروجين. راه كتبان لينا في الموديل كتبان ساهله. لو دي ازوت اللي هو N2، الموديل ديالو دو سفير يعني بلو زرقين، جوج سفير زرق. هنا il est constitué de deux atomes d'azote. la dernière molécule اللي هو CO، هنا هذا هو لو مونوكسيد دو كربون، مونوكسيد دو كربون اللي هو احادي اكسيد الكربون اللي هو الغاز اللي كنكون في الاحتراق، هو الغاز السام اللي يكون في الاحتراقات. الموديل ديالو فيه هنا ماشي ما عندناش سي او، دابا نديرو جوج او، عندنا غير سي او ماشي ثنائي اكسيد الكربون، غير احادي. دونك وحده حمراء وحده بالنوار بالاسود، دونك روج ونوار. دونك il est constitué d'un atome de carbone et un atome d'oxygène. L'exercice numéro 4. La molécule de propane، عندنا واحد لا موليكول تيهضرون عليها، خصنا غيسولونا على الصيغه ديالها. دو بروبان اي كومبوزي دو 3 اتوم، عقلوا مزيان، 3 اتوم دو كربون، هذه ثلاثه جوج ذرات ديال الكربون، اي دو 8 اتوم ديدروجين و 8 ذرات ديال الهيدروجين. كاين لي سا فورميل، شنو هي الصيغه ديالها؟ كيفاش غندير الصيغه؟ عندي كربون هادو اللي مهمين، وعندي الهيدروجين، اذا عندي خصني نكتب سي كبيره وتابعها اش كبيره، وكل وحده نكتب وحدها الرقم ديالها او العدد ديالها. دونك هي سي 3 اش 8. دونك سي فيه 3 ديال لي زاتوم، الهيدروجين فيه 8، دونك سي 3 اش 8 هذا هو لا موليكول ديال بروبان. نمشيو ليكزرسيس نيميرو 5. soit les formules suivantes Cl2 CO2 CH4 O3 NH4 N2 H4. Je dois classer ces molécules en corps pur simple ou bien en corps pur composé. هنا الكور بور سامبل تيكون جزيئة مكونة من نفس الذرة. عندنا Cl2 فيه Cl جوج مرات، دونك كور بور سامبل. عندي O3 فيه 3 ديال الذرات ديال الأكسجين. بالنسبة لي كور بور كومبوزي، أنا هادي عاودناها، كاين عندنا غير وحدة، هادي خصنا نحيدوها. عندنا CO2 كور بور كومبوزي فيه كربون أكسجين. عندنا CH4 فيها كربون وهيدروجين، وعندنا NH3 فيها الأزوت والهيدروجين، وعندنا ال N2H4 فيه 2 اتوم دازوت و 4 اتوم دهيدروجين. دونك هادو دي كور بور كومبوزي، وهاد جوج دي كور بور سامبل، وهادي خصنا نمسحوها لأنها معودة. ونكونو كملنا هاد لا سيري نيميرو 2. نتلاقاو ان شاء الله في d'autres séries، soit la même leçon ou là des autres leçons، soit la mathématique ou bien les mathématiques ou bien la physique chimie. بقاو ديما متبعين لاشين باش ديما تقدروا تستافدوا من الفيديوهات اللي كنقدموا. شكرا للمتابعة والى اللقاء.